شو الأخبار ميماتي؟ ما صار شي معلم، يلي جوا حقان. وشو عم بيساوي؟ عم يشتري سلاح. ليش لا يشتري من المنظمة حقان؟ لأنه السلاح ما بينباع على البسطات ميماتي. لكان منين بيجي سلاحنا؟ تمام، بعتذر بدي غير السؤال. ما بنشتري من المنظمة، معناتها السؤال نحن رح نقتل حقان أو بنتركه؟ لحظة، بدي إياه عايش. عمران، عبد الحي من هنيك، ميماتي تعال معي. هذا كمين. خنتونا يا كلاب، ما هيك؟ معلم حقان هرب. اتركه ميماتي.